وينك يا مها؟ سيدي ما عم تزبط، ما عم تزبط. لسه تقام الشعار. سيدي ما عم يخلصوا، ما عم يخلصوا، ما بعرف وين عم يطلعوا. قلت له احنا في يد ملكة. اوف، يعني شو الحل؟ كيف بدنا نخلص على المظاهرة؟ أنا عندي الحل. الكتاب هذا كتاب جده اللي خلى فيه لبابا حافظ كل أسرار القمع والترهيب. أولاً التفاوض مع الشعب. ما هو وارد بنوب. ثانياً استعمل خراطيم المي. ما بتنفع مع هالشعب. ثالثاً استعمل الرصاص المطاطي. مشي مشي. رابعاً استخدم الرصاص الحي. ايوه خليك مكانك، هاي اللي بدي اياها. اوف، معناته بناخد قيمة رصاص من طوابع الضرايب. التمويل هاي مهمتي. يلا يا ماهر اجمع لي الشبيحة ونزل شغل بالمدن بسرعة بدون ما هيصة. سيدي سيدي بس سؤال، شو معناته هاي 4 خطوات لما الشعب يشرب النسكافيه؟ ولي علي من كان لك، هاي يعني انه الشعب صح صح.